بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن شاء الله نبدأ مع بعض الشابتر رقم 6 بيتكلم يعني عن السوفت. أولا طبعا الأوبجكتيفز زي ما احنا متعودين. define subquery. إيه هو subquery؟ describe the type of problems that subquery can solve. إيه هي المشاكل اللي السبكويري ده بيقدر يحلها لي، أو إيه هي الأغراض يعني من السبكويري. list the type of subqueries. عندنا نوعين طبعا من السبكويري، نوع اسمه single row subquery والمالتي row subquery. اوكي، بيقول لي using subquery to solve a problem. استخدم subquery عشان تحل مشاكل محددة. طب زي ايه المشاكل دي؟ تخيل انت مثلا حد جه قالك كده، هو مين اللي بياخد اكبر من مثلا من واحد اسمه علي؟ اول حاجة انت هتفكر فيها تقولي هو علي ده مرتبه كام، عشان اعمل لك استعلام يجيب لك اللي بياخده اكبر من المرتب ده. لان ما ينفعش اقول له مثلا select the first name او select the asterisk from an employee ورد ان السالري اكبر من علي. مفيش حاجه اسمها كده. ازاي تقول لي ورد ان السالري اكبر من، هتقولي اكبر من المفروض تحط لي نمبر. ما ينفعش تقولي اكبر من علي مثلا او اكبر من حسن او ايا كان المين بتاعك ايه. طب انا عايز، طب انا محتاج حاجه زي كده. هتفكر انت على طول تقولي اوكي، طب انا هعمل لك استعلام الاول يجيب مرتب عالي، وبعد كده اعرف مرتب عالي ادخله في استعلام تاني. يبقى كده لفة طويلة جدا. طب انت تنجز حاجة زي كده ازاي؟ فبيقولي تنجز حاجة زي كده باستخدام حاجة اسمها سب كويري. يعني مثلا في المثال ده بيقوله who has salaries greater than able. مين اللي بياخد مرتبات اكبر من able؟ فاول حاجة هتفكر فيها اللي انت تعرف مرتب able، وبعد كده تجيب الناس اللي بتاخد مرتبات اكبر من الموظف ده. اوكي، يبقى انا عندي هنا زي ما احنا مش شايفين بنفس التكنيك اللي احنا كنا بنتكلم فيه، احنا المفروض عندنا استعلامين. اعرف الاول مرتب الشخص، وبعد كده ابقى عارف مين اللي بياخد اكبر منه. طب هي دي فكرة فعلا السب كويري. بقسم الكويري ده لجزئين، جزء اسمه سب كويري او بيتقال عليه inner query، وجزء اسمه outer query او حاجة اسمها المين query. طب تعالى نحل المشكلة دي كده. انا فعلا عايز اعرف مين الناس اللي بتاخد مرتبات اكبر من موظف معين او اقل من موظف معين، وليكن اسم الموظف ده ايبل مثلا. هقول له كده select. اولا انت عايز تعرف ايه؟ انت عايز تعرف بيانات الموظفين اللي بياخدوا اكبر من موظف اسمه ايبل. هقول له كده select asterisk from an employees where in salary اكبر من. وبعد كده انت عايز اكبر من مين؟ اكبر من موظف اسمه ايبل. نيجي بقى للسب كويري. هفتح كده قوس وادخل جملة سلكتاية بتجيب السالري بتاعت الموظف اللي اسمه ايبل ده. زي ما احنا شايفين كده يا جماعة، انا عملت فعلا جملة سلكتاية select salary from the employees wherein the first name equal able. مجرد ما اقول execute no row selected هي I think last name. يبقى مفيش موظف بالاسم ده ولا ايه؟ دي مش ايه، زي ما احنا شايفين كده جاب لي فعلا البيانات بالكامل بتاعة الموظفين اللي بياخدوا مرتب اكبر من الشخص اللي اسمه ايبل ده. زي ما احنا ملاحظين كده فعلا جاب لي مجموعة الموظفين اللي هم حوالي 10 موظفين. يبقى انا عشان كنت اعمل الاستعلام ده كنت الاول
هضطر اعمل الجملة دي اللي هي select salary from the employees wherein the last name equal equals. يقول لي والله ده مرتبه وليكن 11000. بعد كده كنت اخد النتيجة واحطها في استعلام تاني. طبعا ده في بعض الحالات ما ينفعش. انت عايز تعرف اسم اقل واحد بياخد مرتب. طب ايه ده؟ هعمل ايه؟ هتقولي اوكي، هعمل الاول سلكتاية بتجيب لي المينيمم سالاري، وبعد كده اجيب سلكت الفيرست نيم او بيانات الشخص اللي بياخد اقل سالاري. هقول لك برضك لا، انا مش عايز الحالة دي، انا عايز في استعلام واحد تجيب لي النتيجة دي. يبقى هتفكر على طول، انت عايز تجيب بيانات الناس او بيانات الشخص، بيانات اقل واحد بياخد سالاري. يبقى هتعمل لي كده سلكت asterisk from an employees where in السالري equal. انا عايز اقل واحد equal اقل واحد. يبقى هتيجي هنا select المينيمم سال. طبعا احنا اتفقنا ان السب كويري يا جماعه لازم يبقى ما بين قوسين، فتقول هنا select المينيمم salary from the employees. مجرد ما اعمل له execute هيجيب لي فعلا والله بيقول لي ده اقل واحد بياخد مرتبات هو الشخص اللي بالاسم ده والسنين بتاعه كذا، ودي المرتب بتاعه اللي هو 2100. ده اقل شخص بياخد مرتب عندي في الشركة. طب عايز تجيب اكبر واحد نفس الشيء select as from an employees wherein the salary equal، وتفتح لي قوسين تقول لي select the maximum salary from an employees. يبقى بالطريقة دي انت حليت مشكلة كبيرة جدا. انت بدل ما تجيب الناتج على مرحلتين، لا انت بتجيبه من مرحلة واحدة. دي طبعا مميزات الحاجة اللي اسمها السب كويري. طب نشوف بقى كده طريقة كتابة السب كويري ده بتبقى ازاي بالظبط. بيقول لي لما تيجي تكتب سب كويري انت بيبقى عندك جزئين استعلام، عندك حاجة اسمها الانر كويري والاوتر كويري. تمام، فبيقول لي the subquery او الانر query execute once before. يبقى السب كويري هو اللي بيتنفذ الاول ونتيجته بتطلع للانر، ياخد نتيجته وينفذ على اساسها الاوتر كويري. يبقى هنا الانر او السب بيتنفذ الاول ونتيجته بتقف هنا فيتنفذ على اساسها الاوتر كويري. اوكي، طب طريقة كتابتك او السينتكس بتاعتك تبقى ازاي؟ بتيجي طبعا السب كويري بيبقى عبارة عن وليكن مثلا زي جملة سلكتاية كده بسيطة، بتقفلها ما بين قوسين وتحط بقى من جوه جملة السلكت اللي انت محتاجها. زي ما احنا شايفين في المثال ده، انا عايز اعرف كل الناس اللي بتاخد مرتب اكبر من موظف محدد اللي هو able، فطلع لي فعلا الناتج بتاع الموظف ده، الناس اللي بتاخد اكبر من الموظف ده. طبعا هنا بيقول لي بعض الجايد لاينز البسيطة include subqueries in parentheses. هتحط السب كويري ده ما بين قوسين. place subquery on the right side of comparison condition. هتحط subquery يمين comparison condition بعد أكبر منه أو أصغر منه أو يساوي. بيقول لي the order by class in the subqueries is not needed unless you perform top 10 analysis. طبعا ال order by انت لما تيجي تحطها هتحطها في الجزئية اللي هي بتاعة السبكويري، ما ينفعش تحطها في الأوتر كويري. using the single row operators within single row subqueries and multiple row operators within multiple row subqueries. تستخدم الاوبريتور اللي support اللي هي تشتغل مع السنجل رو مع السنجل رو subquery، لكن في عندي نوع تاني اسمه multi row subquery لازم تستخدم مع الاوبريتور اللي support الحاجة زي كده. طب يعني ايه الكلام ده؟ لو بصينا للمثال التالي ده هنفهم يعني ايه الكلام ده. السنجل رو سب كويري قصته ايه بالظبط؟ ان الكويري الداخلي اللي جوه ده بيريتيرن فاليو واحده بس. يعني مثلا الكويري اللي الداخلي ده طلع كلمه اس كلارك، طلع مرتب موظف محدد، طلع وليكن الفيرست نيم بتاع موظف محدد، اللاست نيم بتاع، يعني بيريتيرن ايه؟ بيان واحد فقط. فعشان كده بتقال عليه اسمه سنجل رو سب كويري.
طب المالتي رو، لا المالتي رو السب كويري اللي جوه ممكن يطلع 2 فاليو او 3 او 4 او ايا كان العدد. يبقى السنجل بيطلع بيان واحد بس، المالتي رو بيطلع بيانين او اكتر. طبعا بيقول لي الاوبريتور اللي انت تقدر تستخدمها مع السنجل رو سب كويري زي اكبر منه ويساوي او اصغر منه او يساوي او لا يساوي. في هنا مثال بسيط قوي في النوتس نبص عليه. هو هنا عايز يعرف مين بيانات الجوب اي دي، اللاست نيم والجوب اي دي بتوع الموظفين اللي ليهم نفس الوظيفة الموظف 141. ففعلا هيقول لي select the last name والجوب اي دي from an employees where in الجوب اي دي equal نفس وظيفة الموظف رقم 141. فقال لي هنا select الجوب اي دي from an employee where in الامبلوي اي دي equal 141. فجاب لي فعلا الموظفين اللي وظيفتهم نفس وظيفة 141. لو جيت فعلا احاول اعمل مجموعة امثلة زي كده هقول له select. انا بحب اخليها asterisk عشان اختصر from الامبلويز. انا عايز اعرف مين الموظفين اللي شغالين مع الموظف وليكن رقم 100 في نفس الادارة. فشيء بديهي هتقولي طب هو الموظف 100 ده شغال في انهي ادارة؟ اقول له كده where ان الديبارتمنت اي دي equal، وعايزك تعرف لي بقى الموظف رقم وليكن 100 ده شغال في انهي ادارة. انا عايز اعرف مين الموظفين شغالين مع رقم 100 في نفس الادارة. اقول له هنا بعد كده select الديبارتمنت اي دي from الامبلويز where in الامبلوي اي دي equal 100. يبقى انا فعلا السلكتاية اللي جوه اللي هي السب كويري هتتنفذ، فهيطلع لي الديبارتمنت اي دي بتاع الموظف رقم 100 ويتحط هنا. يبقى فوق هيتنفذ يبقى select الاسterisk from an employee where the department ID equal كام؟ equal وليكن رقم القسم بتاع 100 سي، وليكن القسم رقم بتاع الموظف رقم 100 كان 50. فهيجيب لي كل الناس اللي شغالين في الإدارة دي. مجرد ما اعمل execute فعلا جاب لي كل الناس اللي شغالين في إدارة الموظف اللي هو رقمه كان 100 اللي هي إدارة رقم 90، ومن ضمنهم طبعا الايه الموظف رقم 100. طب انت مش عايز يطلع عندك الموظف رقم 100 في الاستخدام؟ هقول له كده and employee ID not أو لا يساوي 100. يعني اوكي هاتلي كل الناس اللي شغالين في الإدارة رقم إدارة، هاتلي كل الموظفين الشغالين في نفس وظيفة الموظف رقم 100، بس في نفس الوقت ما تطلعليش في نتيجة الاستعلام بيانات الموظف رقم 100. هقول له execute. فعلا ده اللي حصل، طلع لي كل الناس ما عدا مين؟ ما عدا الموظف رقم 100. اوكي ده كده أمثلة بسيطة قوي. لو بصينا على المثال التاني قال لي هنا select last name والjob ID والsalaries from an employee wherein an employee ID equal. تمام. اولا الاوتر السب كويري بيقول لي ايه select الجوب اي دي from an employee wherein الامبلوي اي دي equal 141. يبقى انا عايز اعرف بيانات الناس اللي بيشتغلوا نفس وظيفة الموظف رقم 141 وفي نفس الوقت بياخدوا سالاري اكبر من الموظف رقم 143. تاني انا عايز اعرف بيانات الاشخاص اللاست نيم والجوب اي دي والسالاري بتاعة الموظفين اللي شغالين في نفس وظيفة 141 بس يكونوا في نفس الوقت بياخدوا مرتب فوق اكبر من الموظف رقم 143. ففعلا عملت 2 سب كويري ونتيجتهم اتقارنوا هنا.
طبعا هنا بيقول لي using group function in subquery. ده مثال بسيط جدا عن استخدام الجروب فانكشن جوه السب كويري، واوريدي انا عملت لكم مثال عنها. طبعا هي بيقول لي select the last name والjob ID والsalary from an employee where السالري equal اقل السالري. انا عايز اعرف بيانات اقل واحد بياخد مرتبات. تمام. فانا هنا عملت طبعا جوه جملة select the minimum salary from an employees، فعرفت الناتج، فقلت له where السالري equal الرقم ده، فطلعت لي فعلا بيانات الشخص اللي هو بياخد اقل مرتب عندي في الشركة. اوكي، نخلي بالنا في حاجة عشان الموضوع ده ممكن يلخبط ناس. انتوا زي ما انتوا شايفين كده دي جروب فانكشن. هايل، دي جروب فانكشن. امال ازاي بتقول لي سنجل رو؟ اوكي، ما هي جروب فانكشن تمام، مفيش مشكلة. بس الجروب فانكشن اللي جوه دي بتطلع كام نتيجة؟ هتقولي دي بتطلع المينيمم سالاري، يعني بتطلع نتيجة واحدة بالظبط. يبقى ده ايه؟ سنجل رو سب كويري. طب امتى ده يحصل مشكلة عندك؟ لو كان هنا عندي عبارة جروب باي، لو كنت انت قلت لي جروب باي كان يبقى ده كده هيطلع اكتر من نتيجة، يبقى بالتالي ما ينفعش تقول لي ايكوال مثلا 5000 و20000 و30000. ما فيش حاجة اسمها كده. تمام، يبقى دي ساعتها يبقى اسمها مالتي رو سب كويري لو كان في عبارة اسمها جروب باي. لكن في الحالة اللي احنا فيها دي اسمها ايه؟ سنجل رو سب كويري. اوكي، بيقولي the having class within subquery. استخدام طبعا موضوع ال having في ال subquery. فزي ما احنا شايفين كده select department ID و minimum salary. هتقولي ايه ده؟ طب ما هو اللي فوق هو في جروب باي. ماشي، اللي فوق يحط جروب باي او يحط اللي هو عايزه براحته. تمام، احنا كل كلامنا على ايه؟ على الداخلي، على subquery. طب الداخلي دلوقتي هيطلع ايه؟ select minimum salary from an employee or department equal to 50. هيطلع اقل salary في القسم رقم 50، يحطها هنا. يبقى كأنك كده وتقول لي having المينيمم سالاري أكبر من وليكن مثلا المينيمم سالاري في القسم رقم 50 تطلع سي مثلا 10,000. يبقى كأنك قلت لي having المينيمم سالاري أكبر من 10,000. يبقى هو عايز يقول لي إن ال having class في السب كويري مفيهاش أي مشكلة، بس إمتى؟ لو اتحطت في الأوتر، في اللي فوق، لكن ما ينفعش تحط في اللي تحت عندي حاجة من الكلام ده نهائيا. طبعا هنا بيقول لي بقى المشاكل اللي هتبتدي تحصل معاك لو انت استخدمت جروب باي في السب كويري. طبعا بيقول لي single row operator والمالتي رو سب كويري. انت استخدمت لي single row operator ان هي علامة اللي يساوي، في حين اللي انت كاتب لي جروب باي، وجروب باي دي يبقى هتقسمها جروبنج بالديبارتمنت اي دي، يعني هيطلع عندي اكتر من بيان، فده طبعا ما ينفعش. اوكي، هنا معلومة جميلة قوي. بيقولي والله لو السب كويري ما طلعش بيانات، يعني returned null، يبقى الاوتر برضك بالنسبة لك هيطلع ايه؟ null. تمام. فزي ما احنا شايفين كده select الاستعلام هنا هيجيب بيانات اشخاص اللي ليهم نفس وظيفة الموظف اللي بالاسم ده. طب اصلا الموظف ده مش موجود. طالما الموظف ده مش موجود يبقى السب كويري طلع نل. يبقى كأنك بتقولي وير ان الجوب اي دي ايكوال نل. مفيش حد ملوش وظيفة اصلا، لان الشخص ده ملوش وجود. طبعا انا كنت ناوي بس اكمل يعني اكمل في الفيديو ده الشابتر بالكامل، بس للاسف يعني الكهرباء قطعت وانا بسجل، فمعلش نخليها على 2 فيديوز بقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.